قعدتك حلوه يا صاحبي، ما تشبعش منها، بس انا مستعجل همشي بس عشان متاخر. يقعد خليك شويه يا عم. لا معلش والله كل واحد مستعجل بس ورابط العجله كده عشان أمشي. انت مش عاوز اي حاجه؟ ما انا خلاص اهو جاي والله بالظبط 10 دقايق كده هاخد بس العجله. ايه ده؟ السلام عليكم. ما تستغربش، تستغرب ليه يا روح امك؟ إيه اللي مستغرب ليه؟ العجله بتاعتي، اوعى بس كده عشان عاوز امشي. تمشي؟ انت هتمشي في حاله واحده، لما تهب بالبلابل. خش عليا وهات البلابل واخليك تروح. بلابل ايه يا عم؟ وبعدين انا معيش غير بلبل واحد، ده حتى كمان نص بلبل اهو. اوعى يا عم بس سيبني امشي. نص بلبل؟ هو ده بلبل حيران ده ولا ايه؟ لا، نص بلبل ده لا مؤاخذه